نبي عظيم خلقه الخلق الذي له عظم الرحمن في سيد الكتب. به الله أنجانا من الشرك والردى ومن عمل الشيطان والجبت والنصب، وأدخلنا في خير دين يحبه ويرضاه دين الحق، فالحمد للرب. كثير من الناس يعتقد أن الصدقة خاصة بالمليونيرات والأغنياء الكبار. أبدا، كل واحد على حسب استطاعته. النبي عليه الصلاة والسلام قال لنا اتقوا النار ولو بشق تمرة. كان صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم أكرم الناس على الإطلاق، لا يبيت إلا وقد أنفق كل ما معه لله سبحانه وتعالى. أعطى رجلا 100 ناقة كاملة، وأعطى رجلا واد من الغنم، حتى رجع الرجل إلى قومه ويقول لهم يا قومي أنصحكم أن تدخلوا في الإسلام، فإن محمدا يعطي عطاء من لا يخشى الفقر. كيف الصدقة برهان؟ صدقة برهان لأن رسول الله أقسم أن المال لا ينقص بالصدقة، ولذلك أصحاب اليقين الذين صدقوا كلام سيد المرسلين كان الواحد منهم إذا عنده 5000 وهو يحتاج 10 في قضية مهمة، كيف يعمل؟ يعامل الله، يتصدق بقليل من القليل، يعلم أن الله سبحانه وتعالى سيعوضه عن ذلك بالكثير، لأن ذلك يقين في قلوبهم أن الصدقة لا تنقص المال. هناك آداب للصدقة، كلما ازداد الإنسان في هذه الآداب ازداد الأجر عند الله سبحانه وتعالى. الصدقة يمكن أن ينال الإنسان بها أجر 10 حسنات، يمكن 700، يمكن ما لا منتهى له، والله سبحانه وتعالى بين لنا ذلك. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة، هذه صارت 700. والله يضاعف لمن يشاء، هذه مضاعفات فوق 700، مضاعفات كثيرة. والله واسع عليم، يعني أنه هناك الإطلاق اللا منتهى من الفضل والأجر. الصدقة تقع في يد الرحمن قبل أن تقع في يد الفقير. من آداب الصدقة أن تكون في السر. صدقة السر تطفئ غضب الرب. صدقة السر هذه تحتاج الإنسان يتفنن فيها. كيف يتفنن فيها؟ كان بعضهم يأتي بالليل إلى بعض بيوت الفقراء فيرمي لهم من فوق سور البيت الطعام. بعضهم كان يأتي إلى السوق ويعرف أن بعض الناس بياعين في بسطة أو شيء فقير، فيشتري منه ولا يفاصله، يشتري منه بأثمان غالية، الذي ب100 يشتريه ب200، وهو ينوي بذلك أنها صدقة سر. قالوا هذه صدقة سر تخفى حتى على الذي يأخذها لا يشعر أنها صدقة، أي أنها بعيدة عن المنة تماما. هكذا صدقات السر تحتاج إلى إبداع، تحتاج إلى تفنن، وهذا يلهمنا الله سبحانه وتعالى إياه إذا نوينا نية صالحة. من آداب الصدقة الاستعجال بها، يعني الإنسان إذا جاءته همة، والله أنا نويت أتصدق 1000 ريال على كذا على فلان، إذا تأخرت شوية أقول إن شاء الله بكرة الصباح أتصل عليه، مباشرة تنقص 500، يقول خليها العصر تنقص إلى 100، يمكن بعدين يبطل لسان يقول والله فلان هذا غير محتاج. لأن النبي عليه الصلاة والسلام أخبرنا أن الصدقة لا تخرج حتى يكسر لحي 70 شيطان. 70 شيطان تكسر لحاهم من كثرة ما يوسوسون للإنسان أن لا يخرج هذه الصدقة، ولذلك ينبغي أن يستعجل بها الإنسان.
يحتاج الإنسان أن يتحرى أن يعطيها للمتعففين. فالحديث ليس المسكين الذي ترده اللقمة واللقمتان والأكلة والأكلتان، إنما المسكين الذي لا يعرفه الناس، متعفف محتاج ولا يعلم الناس بحاجته. هذا المتعفف ينبغي لنا أن نبحث عنه ونوصل له هذه الصدقة، فهي أفضل. من آداب الصدقة أن لا يتبعها من ولا أذى. الذين يتبعون صدقاتهم بالمن والأذى كالذين ينفقونها رئاء الناس. لا، ما هناك فائدة إذا أنت تصدقت ثم قعدت تمن على الإنسان، ترى أنا أعطيتك، وتطالب هذا الإنسان الذي أعطيته الصدقة أن يأتي إليك وأن يخدمك وأن يقوم لك وأن يسلم عليك وأن يضحك لك. ما صارت هذه صدقة، هذه صارت منة. ولذلك كان صلى الله عليه وسلم من آدابه إذا جاءه الفقير إن كان معه شيء أعطاه، فإن لم يكن معه شيء رده بميسور من القول. من آداب الصدقة أن يعطيها الإنسان بخلق حسن. لا ياخذ الإنسان يأتي إليك الفقير فتقول له هيا خذ فارقني. تعطي الفقير وأنت مبتسم طيب النفس طلق الوجه. النبي عليه الصلاة والسلام كان حتى يصبر على الفقراء. جاء مرة وهو يمشي فجاءه أعرابي بدوي فجذبه من ردائه وقال يا محمد أعطيني من مال الله، فتبسم صلى الله عليه وسلم وأعطاه وأكرمه عليه الصلاة والسلام. أفضل الصدقة ما كانت لذي الرحم الكاشح، يعني هو الذي يسيء إليك لا يواصلك، يتكلم عليك من وراء ظهرك وأنت تحسن إليه وتأتيه بالصدقة. الصدقة على ذي الرحم الكاشح أفضل الصدقات. لماذا؟ لأنها صدقة وإرغام للشيطان وتهذيب للنفس وصلة للرحم، فهذه اجتمعت فيها خيرات كثيرة. من آداب الصدقة أن لا يحصيها الإنسان، يعني لا يحسبها ولا يعدها، ينفق وخلاص. يقول واحد والله أنا تصدقت كذا وأعطيت كذا، قبل 5 سنين أعطيت فلان 500 ريال. خلاص الإنسان إذا تصدق ينسى كل الماضي، لا يقعد يحسب. ما يعامل الله بالحساب هنا في الصدقة. الزكاة نعم ينبغي الإنسان يحسبها ويكتبها حتى يتيقن، لأن هذه فريضة. أما الصدقة فلينفق ولا يحسب بغير حساب. قال النبي صلى الله عليه وسلم أن تتصدق وأنت شحيح صحيح تخشى الفقر وترجو الغنى خير من أن تتصدق وأنت خلاص على فراش الموت تقول له فلان كذا ولفلان كذا. لا، وأنت في حاجة المال تتصدق وأنت في حاجته، هذا لا شك أنه أعظم عند الله سبحانه وتعالى. عندما نتكلم عن الصدقة والإحسان لابد نذكر كذلك المسألة. اليد العليا خير من اليد السفلى. هذا السائل الذي يأتي بغير حاجة يذوب وجهه يوم القيامة عندما يقف بين يدي الله سبحانه وتعالى بسبب المسألة لغير حاجة. ومع أن المسألة كان صلى الله عليه وسلم يكرهها، إلا أنه عليه الصلاة والسلام كان كذلك يكره أن يرد السائل، وقال لا ترد السائل ولو بظلف شاه، يعني أعطوه أي شيء. قال الله سبحانه وتعالى لحبيبه هذا عطاؤنا فامنن أو أمسك بغير حساب، وهو صلى الله عليه وسلم يقول إنما الله المعطي وأنا القاسم، فمن تشبه برسول الله في العطاء يرجى له أن يعطى من يده صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وأن ينال شفاعة منه عظيمة يوم القيامة. وهذا الذي نرجوه من بركات وأنوار قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. رسول أمين هاشمي معظم، وسيد من ياتي ومن مر في الحقب، رحيم براه الله للخلق رحمة، وأرسله داع إلى الفوز والقرب. نبي عظيم خلقه الخلق الذي له
واحدا، قلوبا إلى مغناك بالشوق والحب، وصلى عليك الله